السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم الفقرة الأخيرة من الدرس تاع التمثيل المبياني اللي دار الإعدادية representation graphiquement d'une fonction numérique. فهمتوا؟ نعطيو بعض الخاصيات. الخاصية الأولى في هذه الحالة غنشوفو في هذه الفقرة هذه غنشوفو التقاعر يعني لا كونكافيتي، تقاعر سي دو اف يعني تقاعر والتحدب يعني كونكاف اي كونفكس. متفقين؟ ركزوا معايا. انا عطيتكم فقره باش نبداو بها. غنشوفوا كيفاش نعرف طريقه باش نعرفوا تقاعر المنحنى ولا تحدب. يعني متى كنقولوه مقعر ومتى كنقولوا محدب، يعني متى كنقولوا كونكاف ومتى كنقولوا كونفكس. تصنتوا ليا لتكن اف تصنتوا ليا لتكن اف دالة قابلة للاشتقاق على مجال اي. دابا غنحاول نكتب لكم القاعدة ونشرحها لكم. غنحاول نقيد لكم دابا القاعدة ونشرحها لكم. ركزوا معايا. القاعدة كتقول تكون اف دالة قابلة للاشتقاق على المجال اي. متفقين؟ والسي المنحنى الممثل للدالة اف. دابا انا غنحاول نقيد لكم خاصية ونشرحها لكم. ركزوا معايا دابا في الخاصية، ركزوا معايا. هاي الخاصية كتقول نقول على أن أنا مثلا غنترجم لكم كلشي بالفرنسي. نقول على أن المنحنى السي تقاعر موجه نحو أراتيب الموجبة إذا كان يوجد فوق جميع ممساته نحاول نشرح لكم بعدا كي هادي قبل ما ندوزو للفقرة الموالية. صنتو لي دابا حنا نترجموها بالفرنسي. قالك soit f est une fonction dérivable sur l'intervalle i et c'est sa courbe qui est représentée de la fonction f. On dit que la courbe c'est تقاعر هي concavité تقاعر هو concavité. Admis نقول on dit on dit que la courbe c'est admis un concavité يعني له تقاعر يعني عنده تقاعر un concavité qui dirigé يعني موجه vers relatif شناهي vers les ordonnées positives si il se trouve يعني إلا كان كيوجد فوق. شناهي فوق؟ هي au-dessus. هاي كيش كتكتب au-dessus فوق جميع مماساته يعني au-dessus de toute tangente. مماساته هي tangente ولا de chaque tangente. إذا كان يوجد فوق جميع مماساته يعني s'il trouve au-dessus de chaque tangente ولا de toute tangente. ركزوا معايا نعاود نترجم لكم فرنسي. قالك on dit que la courbe C admet une concavité qui dirigée vers les ordonnées positives si il se trouve, il se trouve فوق هي au-dessus
فوق يعني il se trouve au-dessus de toute tangente ولا de chaque tangente. أفضل شيء اكتبوا de chaque tangente. ركزوا معايا شوف. On dit que la courbe C admet une concavité qui dirigeait vers les ordonnées positives s'il se trouve au-dessus de chaque tangente. فوق جميع الممساتين de chaque tangente. شاقين. دابا هذا غنحاول نشرح لكم مبيانين. ها مبيانين. نعتبر بحال دابا هادي اف دو اكس تالة ياك وهادي هي اكس مثلا شاقين. نعتبرو بحال سي دو اف جانا بحال سي دو اف بحال هكا. انا نعتبر انا هاكا نقسم سي دو اف. انا نعتبر سي دو اف بحال جانا بحال هكا. هذا هو منحنى سي دو اف باغ اكزومبل. مثلا نعتبرو بحال هكا. مثلا دابا سي دو اف إذا كان يوجد فوق جميع المماسات. إلا اعتبرنا هذا المماس الأول وهذا المماس الثاني اللي هو هذا وهذا المماس الثالث اللي هو هذا. صبروا أنا نعاود نرسمو لكم. سمحوا لي نعاود نرسمو لكم. سمحوا لي بلاتي نعاود نقادو باش نعاود نرسم. وهذا المماس الثالث اللي هو هذا المماس الرابع اللي هو بلاتي بحال. المهم هذا المماس الرابع نعتبرو بحال هكا. مماس تاع المنحنى الرابع. هذا مماس اخر دابا نرسموه. اش كيبان لكم سي دو اف كيف فوق جميع مماساتي يعني فوق هذا المماس قارنوا لي سي دو اف فوق هذا سي دو اف فوق هذا فوق هذا فوق. يعني نقول على ان المنحنى السالب التقاعد موجه نحو الاراتب السالبه ونحو الاراتب عفوا الموجبه اذا كان يوجد فوق جميع المماسات. هو المماس الاول كاين فوق المماس الثاني كاين فوق المماس الثالث كاين فوق المماس الرابع كاين فوق. بالفرنسي قلت لكم on dit que la courbe C admet une concavité qui dirigeait vers les ordonnées positives s'il se trouve au-dessus de chaque tangente. صلع متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنسحب ندوز لكم لحاجه اخرى. دابا ركزوا معايا. دابا غندوزو لحاجه اخرى. غندوزو للتعريف التالي. شوفوا يا التعريف التالي. نقول على ان سي دو اف ولا سي. نقول على ان سمحوا لي المنحنى سي تقعر يعني تقعر نحو الاراتب السالبه. دابا نحو الاراتب السالبه. اذا كان موجه لا إذا كان يوجد تحت جميع مماساته. لا تحت هي نحو الاراتب السالبة. إذا كان يوجد تحت جميع مماساته. تحت جميع مماساته. بالفرنسي on dit que la courbe C admet une concavité dirigée un تقعر موجه. سمحوا لي انا نسيت واحد موجه نحو الاراتب السالبه. زيدوها راني نسيتها. on dit que la courbe C de F
admis un concavité هاي كيش كتكتب لي ما كيعرفش qui dirigeait vers les ordonnées négatives s'il se trouve شنو هي تحت هي au-dessous هاي كيش كتكتب au-dessous de chaque tangente ou au-dessous de toutes les tangentes اللي كيكونوا لنا سي دو اف. نعطيك مثال انا نرسم لك دابا الداله بحال عطيت بحال هنا اكس هنا اف دو اكس. المهم نعطيو لك مثال عطيتو لك انا بحال هاو بحال بلاتي بحال كمنحنى مثلا عطيتو لك بحال هو بحال هاو بحال بلاتي نعاود قادو بلاتي نعاود قادو بحال هاكا مثلا عطيتو لك ياك. ها المماس الاول هو هذا هو هذا. ها المماس الثاني اعتبرنا هاد النقطة هادي هو هذا. ها المماس الثالث الا اعتبرنا هاد النقطة هو هذا. ها المماس واحد اخر الا اعتبرنا هاد النقطة هو هذا. المهم راه كاين بزاف مماسات الا اعتبرت هذا مماس هذا تا هو مماس. دابا كيف كيبان لك سي دو اف مقارنة مع المماسات تاعو واش تحت ولا فوق. شوف قارن مع المماس الاول هاو تحت المماس الاول المماس الثاني المماس الثاني تحت المماس الثالث تحت. اذا اش كتسنج انه كاين تحت جميع مماساتي. حتى هنا راه كاين مماس علاش قلنا جميع حقاش هنا كاين مماس هنا كاين مماس هنا كاين مماس كل نقطة كاين مماس. متفقين؟ نعاود نرجم لكم فرونسي. on dit que la courbe C de F c'est concavité dirigée admis un concavité dirigée ماشي كنقولوا لا courbe c'est concavité admis يعني يقبل admis un concavité qui dirigée vers les ordonnées négatives si se trouve au-dessous de toutes les tangentes ou là au-dessous de chaque tangente. سلايم متفقين حتى دابا معايا في التعريف هذا اللي درت لكم. هذا هو التعريف باش نبدا معكم. متفقين ولا لا؟ متفقين كيفاش تقع الموجة نحو الاراتيب الموجب وتقع الموجة نحو الاراتيب السالب ولا لا؟ متفقين. الا كان تقع الموجة نحو الاراتيب السالبة يعني كاين تحت جميع مماساتي. الا كان فوق الاراتيب نحو الاراتيب الموجبة اذا كان يوجد فوق جميع مماساتي. عقلوا مزيان. نقول على القاعدة عقلوا عافاكم على هذا. المنحنى سي دو اف تقعر موجه نحو الاراتيب السالبة إذا كان يوجد تحت جميع مماساتي ولا تقعر موجه نحو الاراتيب الموجبة إذا كان يوجد فوق جميع مماساتي. عقلوا عليا على القواعد. هانتوما عقلتوا على حاجة وحدة. المنحنى سي دو اف كنقول لك تقعر يعني تقعر نحو الاراتيب الموجبة إذا كان يوجد فوق جميع مماساتي نحو الاراتيب السالبة إذا كان يوجد تحت جميع مماساتي. هادشي اللي غتشدو ليا دابا نتوما. متفقين في هادي ولا لا؟ لحقاش هادشي عنده علاقة بلا كونكافيتي ولا كونفكس يعني تقعر نحو يعني مقعر ومحدب. كاين اللي كيقول في بلاصة التعريف هذا اش كيقول، كاين اللي كيقول تعريف آخر. اش كيقول؟ كيقول نقول على أن سي دو اف نقول على أن المنحنى سي هو التقعر موجه نحو الاراتيب السالبة. هاد التقعر موجه نحو الاراتيب السالبة اش كيقول لي؟ كيقول لا مقعر يعني كونكاف مقعر. بلاتي انا نكتب لكم اسمحوا لي نكتب لكم بعدا كلمة المصطلحات بالفرنسي. هاي مقعر هذيك الساعة نكمل لكم الشرح. مقعر يعني كونكاف كي كتكون فيه إشارة موان ديما. محدب كونفكس. هاد المولات بليس انا غنشرح لكم اش غندخل. انا غنشرح لكم ما تسربوش ركزوا معايا. دابا اش قلت لك دابا؟ نقول على ان المنحنى سي تقعر موجه نحو الاراتيب السالبة. كاين شي واحد اخر اللي كيقول
تقعر الموجة نحو الأراتب السالبة اش كيقول فيه؟ كيقول فيه مقعر، كيقول مقعر. نقول على أن المنحنى السي مقعر إذا كان يوجد تحت جميع ممساته. صعندي ولكن اللي كيقول نقول على أن المنحنى السي دو اف مقعر على المجال إي، مقعر على المجال إي إذا كان يوجد تحت جميع ممساته على المجال إي، يعني في المجال إي. ركزوا معايا، هاد مقعر عقلوا لي نتوما الحاجة بعدا عافاكم. مقعر هي كونكاف بالفرنسي دو اليوم، محدب هي كونفكس. عقلوا على هادشي، عقلوا على هادشي، عقلوا عافاكم على هادشي، عقلوا عليه مزيان، عقلوا عليه مزيان. صافي متفقين. مقعر هي كونكاف، محدب هي كونفكس. صلع محدب شكون بلوس، مقعر موان. شوفوا لا نتوما صحاب عربي لا صحاب بيو، شنو كنقول؟ مقعر عقلوا عليه، مقعر هي يوافقها تقعر موجه نحو الأراتب السالبة. محدب يوافقها تقعر موجه نحو الأراتب الموجبة، بحال اللي درنا قبيله. نعاود نشرح لكم بعض المرات كاين شي واحد في بلاصه التعريف غيكتب كي قلت لكم. نقول على ان المنحنى السي عوض التقعر الموجه نحو الأراتب السالبة اش كيقول؟ كيحيد التقعر الموجه نحو الأراتب السالبة وكيقول مقعر ولا كيقول مقعر على المجال إي. فهمتي؟ إما كيقول مقعر ولا كيقول مقعر على المجال إي اللي خدام فيه هو. متفقين؟ إذا كان يوجد تحت جميع ممساته على المجال إي بطبيعة الحال. بالفرنسي on dit que la courbe C est concave s'il existe, s'il se trouve تنعرفكم سمحوا لي، s'il se trouve شنو هي تحت؟ تحت هي au-dessous de chaque tangente. صلا عندي sur l'intervalle I. دابا تصدقوا كاين شي واحد كيقول نقول على ان المنحنى السي مقعر على المجال إي إذا كان يوجد تحت جميع ممساته على المجال إي اللي خدامين فيه نتوما. بالفرنسي on dit que la courbe C concave sur l'intervalle I s'il se trouve au-dessous de toute tangente ou au-dessous de chaque tangente sur l'intervalle I. فهمتوني ولا لا؟ يعني إلا كان يوجد تحت جميع ممساته في المجال إي، المجال إي اللي خدام فيه نتا. فنعطيك مثال، مثلا انت كنتي خدام في المجال 0 1 2 بحال هذا. إلا كان مثلا 1 4 هو المجال اللي خدام فيه، إلا كان يوجد تحت جميع ممساته على هذا المجال اللي خدام فيه. فهمتوني؟ متفقين دابا؟ متفقين. كاين واحد غيقول نقول على أن المنحنى السي محدب إذا كان يوجد فوق جميع ممساته، ولا محدب على المجال إي إذا كان يوجد فوق جميع ممساته على المجال إي. بالفرنسي on dit que la courbe C est convexe. هاي داير convexe sur l'intervalle I. يا المجال I sur l'intervalle I s'il se trouve فوق هي au-dessus. هاي UL صافي au-dessus تسمحوا لي au-dessus de chaque tangente ولا de toute tangente. نعاود نشرح لكم. on dit que la courbe C محدب هي convexe sur l'intervalle I يعني على المجال I s'il se trouve au-dessus de chaque tangente ou de toute tangente sur l'intervalle I. صلا عندكم عقلوا الحاجة وتنتوما عافاكم عقلوا عليها. محدب هي بلوس يعني أراتب الموجبة، مقعر هي موان أراتب سالبة. بالفرنسي كونكاف هي موان يعني les ordonnées négatives. convexe هي بلوس les ordonnées positives. إما كنقولوا كونكاف ولا كونفكس ولا كنقولوا
ولا كنقولوا كونكافيتي. لا كونكافيتي فير ديريجي فير لي زوردوني هنا نيجاتيف، ولكن هنا بوزيتيف. هنا ركزوا معايا بلاتي، نمسح الصبور باش تحاول نفسر لكم بكثرة. شوف، اما كنقولوا مقعر ولا محدب. مقعر، شنو هي مقعر بالعربي؟ مقعر زعما كاين هي تقعر نحو اراتيب موجب. المفهوم يعني تقعر نحو الاراتيب موجب، نحو الاراتيب السالبه. عندي الموان اراتيب، سمحوا لي على الخطا، السالبه ماشي موجب، لحقاش عندي موان. هنا كنقولوا تقعر نحو اراتيب الموجبه. بالفرنسي التقعر هاي كونكافيتي. هاي هنا لا كونكافيتي فيغ ولا ديريجي تقعر، اما كنقولوا تقعر موجه. هاي تقعر، اما كنقولوا تقعر نحو الاراتيب الموجبه ولا تقعر موجه. تقعر نحو الاراتيب الموجبه ولا تقعر موجه نحو الاراتيب الموجبه. كنقولوا اما تقعر نحو الاراتيب السالب ولا تقعر موجه نحو الاراتيب السالب، اللي بغيتو. دابا فهاد الحاله كتقول كونكافيتي موجه هي ديريجي، موجه هي ديريجي هاي فيغ لي زوردوني نيجاتيف. ولا حيت هاد الموجه ما درتهاش غتقول كونكافيتي لا كونكافيتي فيغ لي زوردوني نيجاتيف. صلا عندي متفقين؟ هادي لا كونكافيتي ديريجي فيغ لي زوردوني بوزيتيف. ولا لا كونكافيتي ديرو بحال هادي ما درتيهاش حتى، لا كونكافيتي فيغ لي زوردوني بوزيتيف. لا كونكافيتي فيغ لي زوردوني بوزيتيف هي كنقولوا ليها بهذا المفهوم، كنقولوا اما كونفكس، اما كنقولوا كونفكس ولا كونكافيتي فيغ لي زوردوني بوزيتيف، ولا لا كونكافيتي ديريجي فيغ لي زوردوني بوزيتيف. ولا كنقولوا كونكاف ولا كونكافيتي ديريجي فيغ لي زوردوني نيجاتيف. ولا كنقولوا كونكاف، قلت لكم في الاول كنقولوا كونكاف، ولا بغيتي هادي بغيت تحيد لي هادي اش غتولي كونكافيتي فيغ لي زوردوني نيجاتيف. يعني كاين عندك شي حوايج دابا هز اللي بغيتي، اما تقول مقعر ولا تقول تقعر نحو الاراتيب السالبه ولا تقعر موجه نحو الاراتيب السالبه، اللي بغيتي. اما تقول محدب ولا تقعر موجه نحو الاراتيب الموجبه ولا تقعر نحو الاراتيب الموجبه. وحده اللي بغيتي انت حر بالفرنسي. اما تقول كونكاف ولا كونكاف ديريجي فيغ لي زوردوني نيجاتيف. بغيت حيد ديريجي حيدها. ولا تقول كونفكس ولا كونكافيتي فيغ لي زوردوني بوزيتيف. ولا بغيت تكتب ديريجي كتبها، انت حر. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غندوزو لنقطة الانعطاف. فهمتو؟ مسح السبورة، عقلوا عافاكم على هادشي اللي كتب دابا، عقلوا عليه مزيان باش ندوز العنوان تاع نقطة انعطاف. بوان دانفليكسيون، نقطة انعطاف. انا نكتب لكم هنا نقطة، في هاد الفقرة غندوزو نقطة انعطاف. غنشرح لكم اشنا هي نقطة انعطاف بعداك. هي بوان بالفرنسي دانفليكسيون. متفقين؟ هي بوان دانفليكسيون هكا. ركزوا معايا دابا بلاتي، غنكتبوا ليكن لتكن. انا نشرح لكم في الاخر، غنقول لكم علاش كنقولوا بلي اف قابله للاشتقاق، علاش كنقولوا اف بلي هي ديريفاب. لتكن اف دالة قابلة للاشتقاق على واحد المجال نسميوه اي، و اكس صفر ابارتيان ا اي. اكس صفر كتنتمي لاي، و سي دو اف منحنى الدالة اف بمعنى متعامد ومنظر. متفقين؟ منحنى الدالة اف، و سي
منحنى الدالة اف. هاي متفقين؟ دابا حنا جينا انا نوصل نقول لكم نشرح لكم نقطة انعطاف. انا دابا فين نشرح لكم نقول على ان النقطة ا ديال الاحداثيات x0 f دو x0، حيت هاد x0 خاصها تكون كتنتمي للمجال اللي انت خدام فيه. عقل متفقين؟ نقطة انعطاف انا نترجم لكم هادشي بالفرنسي. نقطة انعطاف للمنحنى سي. بلاتي المنحنى سي غنحاول نحقق اذا خدت هذا ما تبان لكم غنحاول نكتبها هنا. للمنحنى سي اذا تغير تقعره، اذا تغير تقعر المنحنى سي في النقطة ا ولا بجوار النقطة ا. حنا غنقولوا عند ا بصفة عامة، عند النقطة ا. هاي دابا حنا غنترجم لكم بالفرنسي. اون دي بالفرنسي سوا اف une fonction dérivable sur i et x0 appartient à i et c sa courbe ou la courbe de la fonction f. On dit que le point a les coordonnées x0 f de x0 point d'inflexion de la courbe c. S'il change يعني إذا تغير s'il change la concavité de la courbe C. يعني تسمعوا إذا تغير تقعر المنحنى هي si change la concavité de C. si change يعني إذا تغيرت. ركزوا معايا، إذا تغير هذه بالفرنسي كنقولوا ليه هاي s'il change ولا بحال هكا s'il change de la concavité ou les deux concavités de la courbe C. courbe C إذا تغير تقعر المنحنى هي s'il change de concavité de la courbe C ou s'il change la concavité باش تجي جملة مزيانة. حقاش إذا درتي s'il change de concavité de la courbe C de f ما غاديش جملة مفيدة. قول s'il change la concavité de la courbe C au point A. متفقين ولا لا؟ On dit que le point A, les coordonnées x0, f de x0, est un point d'inflexion de la courbe C s'il change la concavité de la courbe C au point A. أنا غنشرح لكم هذه مزيان. ها ركزوا معايا. عافاكم حاولوا تقيدوا هادشي بالفرنسي اللي بغيتو. أنا دابا غنحاول نمسح السبورة باش نشرح لكم كيفاش غيتغير التقعر تاع المنحنى. ركزوا معايا. أنا غنشرح لكم ركزوا معايا. دابا مثلا كان عندنا هذا هو السي. ركزوا معايا. هاك مثلا أنا غنشرح لكم انطلاقا من المبدا. هذه النقطة بغينا نديروها نقطة انعطاف. كي غيتغير نقطة انعطاف هي ديك النقطة اللي كيتغير المنحنى. شوف فين كان غير. أنا نقول لكم بلاتي تسناو. شوف كان غادي بلاتي سمحوا لي بلاتي تسناو. شوف المنحنى فين غادي، كان غادي هابط ياك. شوف كي كان غادي طالع المنحنى. شتيه ولا لا؟ ولكن اش قلنا نقطة انعطاف هي النقطة التي تغير تقعر المنحنى اللي كيتغير. كيفاش كيتغير؟ كيكون غادي بحق ياك حتى شوية كيدور بحق ما كيكملش الطريق كيدور بحال اللي قلتي رومبو شاف واحد الرومبو ويدور فيها ويدور. متفقين ولا كان
كان بحكا، كان نازل من التحت بحال نازل من التحت وغيهبط عند نقطة أ اللي هي نقطة انعطاف. هادي فين تغير التقاعد، هاي فين تغير لا كونكافيتي تاعو. دابا هنا مثلا كنجي كنعتبرو بحال جاي من هنا، جاي من هنا، هاهو غيمسو، خاصو يمس نقطة انعطاف. هاهو كان غادي بحال هكا. شوف كيف كان غادي في الطريق، شوف كيف كان غادي في الطريق. ياك شفتو معانا دابا، شوف بلاتي هاي، شوف كيف كان غادي في الطريق. متفقين ياك؟ شوف كان غادي في الطريق بحال هكا بلاتي، هاي شوف كيف كان غادي في الطريق بحال هكا، كان غادي نازل، ولكن غيلقى واحد الرون بوان، ملي غيلقى غيدور، هاي غيدور بحال هكا غينزل. فاهمين؟ شوفوا بحال هكا، شوف كيف كان. انا نقول لكم كيف كان، نقول لكم سمحوا لي نقول لكم كيف كان بلاتي، نحاول نمسح عليه نوريكم كيف كان. شوف كيف كان غادي، الى اعتبرنا ديال نقطة انعطاف. شوف كيف كان قبل ما يتغير التقاعد، شوف كيف كان غادي، ها شوف كيف كان غادي نازل بلاتي. المنحنى، شوف هداك المنحنى، شوف كيف كان غادي، ياك شوف كيف كان غادي، شوف كيف كان غادي. عاود ما هنا، عاود ما يكمل الطريق غنلقى واحد الرومبو، الو خصو يدور هنا بحال هكا، خاص يدور. فهمتوني ولا لا؟ متفقين؟ ولا كان جاي بحال هكا عاوتاني، هادي نقطة انعطاف، بحال هكا كان جاي لا من هنا ملي كان جاي بحال هكا، كان جاي لا من ملي كان غادي بحال هكا، ياك عوض هو ما غيكمل الطريق بحال هكا، اش خصو يوقع ليه؟ خاصو يدور. كيفاش تا غيدور؟ غيدور، غيلقى لنا واحد العقبة، بحال قلت واحد العقبة وغيدور بحال هكا، هادي عقبة. فهمتوني لحد دابا ولا لا؟ في نقطة انعطاف متفقين؟ كذلك هنا الا بغا، كذلك هنا، هاي هنا مثلا نعتبرو هادي النقطة هادي النقطة ياك، هاي النقطة هي هادي النقطة هاي، ياك كي كان. شوف كيف كيكون غادي، شوف كيكون غادي هابط، شوف كيكون غادي يكمل الطريق، شويه تا غيدور، لحقاش غيلقى عقبة غيدور بحال هكا. هادي نقطة انعطاف. نقطة انعطاف شي كيف كانت، شي فينايا هي هادي نقطة انعطاف. نقطة انعطاف هي النقطة اللي غيتغير فيها التقاعد تاع المنحنى. متفقين معايا ولا لا؟ هي النقطة كي شونج لا كونكافيتي دو لا كورب سي دو ال، هي النقطة اللي عندك كتغير تقاعد المنحنى. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. سمحوا لي غنقول لكم واحد الملحوظة دابا تفكرتها. عقلوا على قبل نتوما حاجة وحدة، إما كنقولوا تقاعد نحو الآتي بالموجبة، ولا تقاعد نحو الأعلى، ولا محدب. هادو ثلاث حوايج كنقولوا، إما تقاعد نحو الأعلى، ولا تقاعد نحو الآتي الموجبة، ولا محدب، ولا كنقولوا تقاعد نحو الأسفل، ولا تقاعد نحو الآتي السالبة، ولا مقعر. شوف، إما كنقولوا محدب، ولا تقاعد نحو الأعلى، ولا تقاعد نحو الآتي بالموجبة، ثلاثة، ولا كنقولوا مقعر، ولا تقاعد نحو الآتي بالسالبة، ولا تقاعد نحو الأسفل. هادو هما اللي كنقول. متفقين؟ أنا غنوريكم كيفاش تقاعد نحو الأسفل. تقاعد نحو الأسفل كي قلتي بحال كيفاش كيكون، بحال كيفاش كيكون. هذا تقاعد نحو الأسفل بحال كيفاش كيكون. تقاعد نحو الأعلى كيكون بحال كيكون بحال كيفاش كيكون، بحال كيفاش كيكون. هذا بلاتي، هذا كتولي تقاعد نحو الأسفل، كيكون تقاعد نحو الأسفل بحال بلاتي. تقاعد نحو الأعلى كيكون بحال بلاتي، تما كيكون بحال بلاتي، بحال بحال كيكون، بحال كيفاش كيكون. هذا تقاعد نحو الأعلى. بحال دابا مثلا هنا نعطيك مثال بسيط انا باش تفهم ليا وباش تفهم ليا هادشي. دابا هنا فين هو التقاعد نحو الأسفل والتقاعد نحو الأعلى؟ قارنوا ليا هاد الجوج مع هاد الجوج. التقاعد نحو الأسفل قارنوا ليا مع هذا، واش كيشبه هذا ولا هذا؟ شوفوا قولوا لي نتوما حكموا، هذا كيشبه هذا، الوغ هذا
تقعر نحو الأسفل. هاي تقعر نحو الأسفل. مو عقلوا لي هذا تقعر نحو الأسفل. هاو تقعر نحو الأسفل رقم لي رقم واحد، وهذا رقم جوج. هذا رقم واحد يعني تقعر نحو الأسفل. هذه طلعة كتشبه هاد الطلعة هادي. الوغ هذا رقم جوج تقعر نحو الأعلى. متفقين؟ نجيو لهنا، هادي راه يكون بحال هاد المنحنى بحال نورمالمون المنحنى راه غيكون بحال غيكون هادي طالع بحال نورمال. متفقين؟ دابا نجيو نشوفو دابا هادي، شوفو هادي سمحولي، ولا نشوفو هادي شوفو هادي بعدا كي هادي ياك هي هادي. الوغ هادي هي واحد تاهي. شوفو مزيان، ها هي هادي، واصلا هادي راه هي هادي انا عاودت رسمتها ليكم. فاهمين؟ هادي راه هي هادي انا عاودت رسمتها. سمحوا لي شوفوا، كاين اما غيدوز بحاك ولا غيدوز بحاك ولا غيهبط من هنا صافي. اصلا هادي هي هادي وهادي. دابا انا اصلا حاولت نوريكم امثله باش نحاول نشرح لكم. اصلا راه كلشي جميع الاشكال بحال ركزوا معايا. انا حاولت نشرح لكم 4 الاشكال، بغيت نحاول نفسرهم لكم. راه بحال هادي راه هي شوف، وهادي راه هي هادي. المهم ما علينا، انا بغيت نشرح لكم باش نتوما تفهموني. ركزوا معايا، هادي هي واحد وهادي هي اثنان. اصلا هاد الشكل هذا، هاد الفيغور هذا راه هو هاد الشكل هذا اللي كيبان لكم. متفقين؟ دابا لهنا ولا بحال نجيو له. دابا شوفوا دابا فينا هو هنا التقارب والتحدث. ها شوف هنا عندك بحال ها هنا في كاين ها بحال وكاين بحال. دابا قارنوا هادي مع هاد الشيء هذا اللي رسمت لكم. دابا تصنتوا ليا، قلنا غتقارنوا هادي مع هادي واش كاين هنا ولا لا؟ شوف كاين هنا وشوف هنا، هاد جوج ما كاينينش في هاد الاشكال، ما كاينينش في هاد الشكل هذا. سمحوا لي انا غنشرح لكم باش غنعرفوه بلاتي. بصح هاد الجوج حقاش هما اللي كاينين هنا. متفقين؟ عقلوا، هذا تقعر نحو اعلى، هذا الاول تقعر نحو اسفل، الثاني تقعر نحو الاعلى. عقلوا لي عافاكم، عقلوا لا هذا الاول تقعر نحو الاسفل والثاني تقعر نحو الاعلى. نحاول نقيدوه باش زعما نسالينا. الاول اللي هو هذا تقعر، باش مني نشرح لكم تفهمون نحو. انا غنقول لكم علاش تقيدوا الاسفل، والثاني تقعر نحو الاعلى. المهم انا دابا قيدتهم باش تعقلوا، حقاش هاد جوج غنحيدو. انا نحيدو، تسنى صنتوا لي، ركزوا معايا مزيان. دابا ركزوا معايا. دابا اش قلنا قبيله؟ قلنا محدب راه هي تقعر نحو اعلى، ولا هي تقعر كتساوي يعني بحال تقعر موجه نحو الاتيب الموجبه، ولا تقعر نحو الاتيب الموجبه. صلع متفقين؟ محدب بالفرنسي هي كونفكس. سمحوا لي هاي كونفكس، ولا لا كونكافيتي vers le haut. هاي كونكافيتي، cavité. La concavité vers les ordonnées positives. فاهمين؟ دابا محدب، دابا وصلنا للمقعر. شنو هي مقعر؟ هي كونفكس. كونكاف هي كونكاف، سمحوا لي، حقاش كونفكس هي محدب. ولا كنقولوا تقعر نحو آسف نحو اسفل.
ولا تقعر نحو الأراتيب السالبة. إما تقول كونكاف ولا لا كونكافيتي vers le bas ولا لا كونكافيتي vers les ordonnées négatives. هنا لا كونكافيتي vers le haut. متفقين؟ دابا في التعريف قبيله اش كنت يكون في التعريف؟ تقعر نحو الأعلى إلا كان سي دو اف يوجد فوق جميع مماساته. إلا كان سي دو اف يوجد فوق جميع مماساته. ورسمنا مثال، عطيني مثال بحق عطيني هذا مثال بحق، هذا مثال عطيناه مثال بحق باقي كنعقل. خدينا مثال، المهم خدينا هذا المثال باقي كنعقل ياك. قلنا سي دو اف كيكون كيقبل تقعر نحو الاراتب الموجبه الا كان فوق جميع مماساته. بحال دابا فين هو المماسات؟ ها المماس الاول هنا ياك، ها المماس الثاني رسمناه هنا، ها المماس الثالث كنا رسمناه هنا. متفقين؟ دابا المماسات هنا ما رسمناهمش لداخل، رسمناهم برا الباب مفهوم. ما رسمناش المماسات هنا، غنوريكم فين. هنا عقلوا دابا فين رسمناهم، ما رسمناهمش هنا. ها المماس الاول قلنا هنا داخل، ها المماس الثاني هنا داخل، ها المماس الثالث هنا داخل. ما رسمناهمش لداخل، عقلوا المماسات ما رسمناهمش داخل، كيترسموا هنا. المماس كيكون بحال ولا كيكون بحال امبوسيبل المماس يكون لداخل هنا لداخل. المماسات كنا رسمناهم برا. برافو، متفقين مرحبا متفقين. دابا تبقوا معايا دابا مزيان. دابا في هاد الشكل هذا فين هو المماسات؟ فين نرسمو المماسات؟ واش هنا لداخل ولا برا ولا هنا؟ المماسات نرسموهم هنا. ها المماس الاول، ها المماس الاول هو هذا، ها المماس الثاني. عرفتي اش هاد المنحنى هذا؟ عبارة عن مماسات، راه كله مماسات. هنا كاين مماس، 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 هنا كاين مماس. يعني في جميع البلايص كاين عندك مماسات، في جميع البلايص. انا غنحاول ناخذ جوج مماسات ونرسم بلاتي. نرسم هاد المماس الاول، ها هو هكا، ها هو رسمتو ياك. وزيد مماس اخر بلاتي، نزيد نرسم مماس اخر باش تحاول ما كنتفاهم. ها مماس اللي غنزيد نزيدو واحد اخر باش تحاول ما كنتفاهم. ها مماس اخر، ها هو نرسمو هنا. دابا عندنا السيد اف كي، ها هو المماس الاول، المماس الثاني. برافو عليكم. دابا عندنا المنحنى الاول في كي، واش فوق جميع مماساته ولا تحت جميع مماساته؟ شوف هذا قارنوه لي مع المماسات، راه كاين فوق جميع مماساته، فوق جميع مماساته. وقبيله في القاعده اش قلنا؟ الا كان فوق جميع مماساته فانه تقاعد نحو الاراتب الموجبه. شنو هو تقاعد نحو الاراتب الموجبه؟ هو تقاعد نحو الاعلى اللي هو في نفس الوقت محدد. نتاكدوا جوج ياك، شنو هي جوج؟ تقاعد نحو الاعلى جوست صحيح. برافو عندنا صحيح. فاهمين؟ يعني دوك الاشكال اللي كنا رسمناها في الاول علاش حيدتهم؟ اللي هما هادو تقاعد نحو الاسفل، وهذا تقاعد نحو الاعلى. هذا هو تقاعد نحو الاسفل، تقاعد نحو الاعلى. حقاش هادشي صالحه في هاد المقارنه تاع هادي. فاهمين؟ اما بالنسبه لهذا الشكل ما صالحينش. بحال دابا هذا تقاعد نحو الاسفل، تقاعد نحو الاعلى. هذا نحو الاعلى، عقل نحو الاعلى، انا نكتبو نحو الاعلى، وهذا نحو الاسفل. ياك واش هاد الجوج صالحين في هاد الشكل ولا لا؟ شوف هادي مع هادي، شوف هادي كيطالع وشوف هادي كينزل، شوف هادي كينزل وشوف هادي كيطالع، ما صالحاش. الا قارنتو هادي وهادي غتقولوا وي هادي راه هي هادي، وهادي راه هي هادي. ولكن الا قارنتو هادي مع هادي ما يمكنش تقارن. فاهمين؟
هادشي علاش كاينه طريقه اخرى افضل شيء عقل لي القواعد هادي. دابا ندوز دابا الاول، ندوزو نشرحو الاول. ها الاول نجيو الاول صافي. بغينا نرسمو المماسات في هاد تحت. ها هو كاين عندك هذا هو المنحنى بحال هكا، غادي بحال هكا، سمحوا لي غادي بحال هكا. بغينا نرسمو المماسات فين كيترسم؟ هنا. ها المماس الاول غنرسمو هنا. ها المماس الثاني غنرسمو هنا مثلا. ها المماس الثاني غنصغرو بارك عليك. ماشي بالضرورة نرسمو، حقاش قلنا المنحنى هو عبارة عن مماسات. ها المماس الثالث متفقين. ها المماس هو بحال هكا يمنا تل. دابا قارن لي المماسات واش كاينين، واش المنحنى مع المماسات. المنحنى واش كاين تحت من المماسات ولا فوق من المماسات؟ شوفوا المنحنى مع المماسات. المنحنى كاين تحت من المماسات. وقبيله في القاعدة قلنا إلا كان المنحنى تحت المماسات، قلنا إلا كان المنحنى تحت المماسات فإنه تقاعد نحو الآتيب السالبة. وبما أنه تقاعد نحو الآتيب السالبة هو تقاعد نحو أسفل. ألوغ واحد اش شنو قبيله؟ تقاعد نحو الأسفل. صحيح صلاني. واحد غيكون تقاعد نحو الأسفل، جوج غيكون تقاعد نحو الأعلى. فاهمين؟ شوية عليكم. واحد غيكون تقاعد نحو الأسفل، جوج غيكون تقاعد نحو الأعلى. علاش؟ لحقاش واحد المنحنى كاين تحت جميع مماساته، تحت جميع مماساته. إذا تقاعد نحو الآتيب السالبة ولا تقاعد نحو الأسفل ولا كنقولوا مقعر نفس السميات. الثانية كاين فوق جميع مماساته. إذا تقاعد نحو الآتيب الموجبة ولا تقاعد نحو الأعلى ولا محدد. يعني بالفرنسي إما كنقولوا كونفكس ولا لا كونكافيتي فيغ لو هو ولا لا كونكافيتي فيغ لي زوردوني بوزيتيف. مماسات هما الطونجونت. فهمتوني؟ فوقه هو دوسو. هاي فوقه هو دوسو. تحت هو او. هاي او دوسو هي فوق، تحته هي او دوسو. دابا هنا المنحنى لا كورب سي دو اف كاين او دوسو يعني تحت جميع مماساته، او دوسو دو توت لي طونجونت. فهادي كاين او دوسو دو توت لي طونجونت يعني فوق جميع مماساته. متفقين؟ دابا تي ولات الشكل هذا. هاد الشكل هذا فين غنرسمو المماسات؟ علاش قلت لكم في الاول مثلا كيكون عندكم بحال هكا المماسات كيترسمو لنا الفوق، عمرهم ما يترسمو لنا لتحت. دابا ندوزو لهذا بغينا نرسمو المماسات تاعو. شنو غنديرو المماس؟ غنرسمو هنا تحت، غنرسمو هنا، ميمكنش نرسمو هنا، غنرسمو هنا. ها المماس الاول هنا، ها المماس الاول ياك. ها المماس الثاني نعتبرو بحال هذا نطولوه شويه. المماس الثاني غيجيني بلا صبر نصغرو المماس هذا ياك. المماس الثاني غيجيني بحال هكا مثلا باغ اكزومبل. ها المماس الثاني، هذا هو المماس الثاني مثلا. صاي رسمت دابا جوج مماسات شويه عليكم. رسمت دابا جوج مماسات شويه عليكم. دابا نورمالمون هنا خاصني نرسم جميع المماسات اللي كاينين هنا. انا ما غيكفينيش شي ساعه تختار جوج مماسات صافي، لحقاش هنا راه كاين جميع المماسات. هنا كاين مماس في اي بلاصه مشيتي لقيت تلقى مماس في اي بلاصه. مماس. فهمتوني؟ ركزوا معايا. دابا هنا سادو افيكي واش فوق المماسات ولا تحت المماسات؟ هنا كاين فوق المماسات. شوف فوق مماساتي. حنا قلنا في التعريف اش قلنا؟ فوق مماساتي كنقصدو بها هي تقاعد نحو الآتيب الموجبة. واش هي تقاعد نحو الآتيب الموجبة؟ هي تقاعد نحو الأعلى ولا محدد. يعني هنا اش غيكون تقاعد نحو الآتيب الموجبة ولا تقاعد نحو الأعلى؟ هنا غيكون تقاعد نحو الأعلى. نديرو لي بليس مثلا. هنا غيكون كذلك تقاعد نحو الأعلى يعني بليس مثلا. تقاعد نحو الأعلى يعني بليس. هي الآتيب موجب رسمت لها بليس. تقاعد نحو الأعلى ولا تقاعد نحو الآتيب موجب، علاش رمزت لها بليس؟ فاهمين؟ دابا ندوزو لهنا. هنا اش قلنا؟ كاين تحت جميع مماساتي. غنرسم موان، غندير ليه موان. علاش؟
تحت جميع ممساته. قبل قلنا تحت جميع ممساته يعني تقعر نحو الأراتب السالبة اللي تلامون. نجيو له بغينا نرسمو واحد المماسات، غنديرو المماس الأول ها رسمتو في هاد النقطة، المماس الثاني ها هو في هاد النقطة، بلاتي ها المماس الثاني. أنا صافي بارك الحق، لحقاش ما غيكفانيش شي ساعة نرسم لكم مماس آخر. متفقين؟ دابا هنا سير افيكي واش تحت المماسات ولا فوق؟ هنا ميمكنش يرسم مماس في هاد النقطة هادي، ميمكنش. علاش؟ لحقاش قلنا المماس كنرسمو إما هنا ولا هنا، عمرنا ما نرسموه هنا لداخل ولا هنا ولا هنا. متفقين؟ ركزوا معايا. المماس هادي كيمس المنحنى. متفقين؟ دابا هنا المماس في كيسد اف قارنوا ليه مع المماسات، واش كاين لتحت ولا الفوق في هاد الجهة؟ كاين لتحت ولا الفوق؟ ها السي اف هو اللي ملونو بالحمر، هنا السي اف هو اللي ملونو انا بالحمر. ها السي اف قارنوا لي مع المماسات، كاين تحت المماسات تحت المماسات تحت المماسات تحت المماسات. اذا تقعر نحو الرتيب السليم، يعني هنا غندير موان. فهمتوني دابا ولا لا؟ هنا تحت المماسات يعني المنحنى يمكن يكون تقعر نحو الأراتب الموجبة إلا كان فوق جميع مماساته، يمكن يكون نحو الأراتب السالبة تقعر تاعو يمكن يكون نحو الأراتب السالبة إلا كان يوجد تحت جميع مماساته. نعاود شرح لكم، يمكن يكون المنحنى عنده تقعر نحو الأراتب الموجبة ولا له تقعر نحو الأعلى ولا محدد إلا كان فوق جميع مماساته، ويمكن يكون عنده تقعر نحو الأراتب السالبة ولا تقعر نحو الأسفل ولا مقعر إلا كان تحت جميع مماساته. سلامتي. فهمتوني دابا في هادي ولا لا؟ فهمتوني؟ متفقين؟